يعني في الملعب اللي تيدخل حتى هو يعني تعطاتو واحد القيمه، لانه حتى الى شنا يعني الكراسي ديال العاديين فهما في بواحد الصفات مميزه وجوده مميزه، لهذا بانه اي يعني المتداخلين في كرة القدم فكل واحد من الجانب ديالو تعطات ليه القيمة، وهذا هو أهم شيء. لأنه بكل صراحة هنا واش شتي انت شي حاجة ناقصة في هذا الملعب؟ لأنه جميع الحوايج اللي ممكن تكون كاينة في هذا الملعب هذا. أكثر قلت أنا يستهين معايا الفيفا وأكثر، لأن شفنا ملاعب يعني من مستوى عالي على الصعيد العالمي، ولكن اللي غيجي غادي يشوف يعني المجمع الرياضي الأمير مولى عبد الله بالرباط نعم سيخرج بانبهار كبير من خلال يعني كيف ما قلنا ما أنجز في زمن قياسي وبيد العامل والصانع المغربي والهندسة أو يعني الذكاء ديال المهندس المغربي، هندسة معمارية كيف ما قلنا جميلة جدا لهذا المركب، لا خارجيا ولا أيضا داخليا. سي بوعبيد أكيد فشرف كبير على أن المهندسين المغاربة اللي يعني تولاو بناء هذا الملعب هذا يعني او هندسه الملعب يعني مولاي عبد الله. صراحه حنا كمتتبعين للشأن الرياضي فانبهرنا من الدخول ديالنا للملعب. صراحه تبعنا على مدى التغطيه اللي دارتها الرياضيه ووسائل الاعلام الوطنيه هاد اليومين ولا 3 ايام، يعني وكبات جوانب الداخليه والخارجيه ديال الملعب كان تيبان لنا شيء يعني ربما نظريا لا ربما عادي، ولكن فاش دخلنا للملعب فصراحه مهندس واحد الامور اللي صراحه تبهر الجميع. زياده على ذلك اليوم غيكون حاضرين لاعبين عالميين، لاعبين اللي يعني اعضاء الفيفا، لاعبين في المستوى الافريقي، فصراحه غير اللوج اللي داروا هذا المهندس فمستوى عالي اللي ما غيكونش صراحه في الملاعب العالميه. نعم، وتم تجهيز ارضيه الملعب بارضيه طبيعيه هجينه ذات تكنولوجيا متطوره تعد الاولى من نوعها بافريقيا، تدمج او بين العشب الطبيعي والالياف الاصطناعيه لتوفير ارضيه مثاليه. غنرجع نسولك على سي شمامي، الارضيه ديال الملعب والعشب الى اي حد ايضا يساهم حتى في مردود اهم ومردود اكبر للاعبين؟ كما قلت تدمج بين العشب الطبيعي والالياف الاصطناعيه لتوفير ارضيه مثاليه فيما يتعلق بالتصريف والمقاومه والاسترجاع السريع لجوده الارضيه، وكذا الاداء والاستدامه وضمان سلامه اللاعبين. يعني مريتوا بمشوار مهم على مستوى ممارسه كره القدم، لا انت بعيد ولا ايضا سي الشمامي. كيف ما قلت هذه الجوده، هذه المعطيات اللي تكلمت عليهم بخصوص يعني العشب الذي تم تجهيز بها هذا المجمع الرياضي الامير مولى عبد الله بالرباط، الى اي حد كيف ما قلت سيلعب دور كبير ايضا في اننا نتبع مردود اجمل اقوى، ويعني وايضا حتى بالنسبه كيف ما قال اللي جا يعني بسلامه اللاعبين. اكيد وغنعطيو واحد التجربه بالخصوص الناس اللي ديال الثمانينات وديال نبدا بكلمه. احنا اليوم في يوم تاريخي، نبدا معك سي بوعبيد. يوم تاريخي نعيش هذه الاجواء والمشاهدين كيشوفوا معنا في الخلفيه الصوره الباهيه لهذا الملعب، ملعب الامير مولى عبد الله بالرباط بعد اعاده بنائه وتشييده. بوعبيد شنو الاحساس ديالك، شنو الشعور باش نبداو هذا الاستوديو؟ اول حاجه سبق لنا ولعبنا في هذا الملعب تغير تقريبا 100%. صراحه عطاو واحد اللوحه اللي اليوم غيستمتع بها الجمهور الكريم، وهذه المباراه مهمه وعندها بعد تاريخي لان الافتتاح جاء تزامنا مع مباراه اقصائيه مهمه. دونك الجماهير اليوم غتستمتع اولا بالكره وغتستمتع ايضا بملعب مولاي عبد الله صراحه اللي عنده تاريخ وزاد من الاهميه ديالو يعني بالتصميم هذا الجميل الرائع العالمي اللي ربما اليوم غادي يحضروا شخصيات عالميه، شخصيات مستوى كروي كبير. نتمنى ان شاء الله الاهم ان المغرب يزيد للامام كما غادي في هذه الخريطه الطريق ديالو. ملعب جميل، ملعب اللي عنده تاريخ والان زاد تقوى بالملامح الجيده ديالو على المستوى اللوجستيكي. ايضا خريطه اللي عطاوها المتتبعين من خريطه الدخول باش تكون دخول سلس للملعب. والاهم من هذا الشيء ان الامور تدوز ان شاء الله كل شيء بخير وعلى خير وتكون نتيجه ايجابيه للمنتخب الوطني. نعم سي شمامي، كما قلت يوم تاريخي كنعيشوه اليوم، في هذا اليوم السعيد ايضا اللي هو ذكرى المولد النبوي الشريف. الاحساس ديالك انت وشعورك، عشتي يعني مباريات كثيره في الملعب يعني في شكله السابق، في نسخته السابقه،
الموديل كنظن ايضا مختلف، وحنا كنعيشوا اليوم في هذه الحله الجديده وفي هذا الشكل الجديد المبهر. اول شيء انا كمغربي لابد نفتخر بهذا يعني هذا الصرح يعني الكبير اللي بكل صراحه. فاحنا اليوم يعني جينا وشنا يعني الملعب بالحله الجديده ديالو بمواصفات عالميه. صحيح ان يعني التاريخ ديال هذا الملعب هذا يعني، وانا يعني كنت يعني لا مع المنتخب الوطني ولا مع فريق الجيش الملكي، لانه لعبنا مباريات كثيره وكانت عندي يعني ذكريات لي جميله. بكل صراحه لعبت اكثر من 7 نهائيات هنا مختلفه مع يعني المنتخب العسكري وايضا فريق الجيش الملكي. فتنظن بانه الذكريات كانت ذكريات جيده الحمد لله، اللي ربما حتى الملعب انذاك كان من بين احسن الملاعب، ولكن اليوم زاد وبين على واحد النوع اخر كما تيقولوا ملعب ذكي. هذا الملعب هذا اللي عنده امكانيات، وهذه راه يعني في التطور يعني